السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. سعيدة واش نلقاكم في فيديو جديد. دابا انا كنت مشيت للمدرسة ديال ولادي ناخذ البلتانات ديال ولادي، ومصباح انا واقفة عرفتي ضروني جنابي، خلي لي الدار مرونة، وهنا بقينا كنتسناو. وانا دابا راجعه للدار، ما نقولش لكم ما قدتنيش فرحه، لان الحمد لله اجي الحمد لله الحمد لله. ما كنتش متوقع واحد النقطة من النقاط اللي جابهم لي ولادي، ما كنتش متوقعه. اش نقول لكم، الحمد لله شكرا لله الحمد لله جابوا لي ولادي النقاط زوينة بزاف. يلا فرحان اش تقول ليهم؟ وكنتمنى نتوما تكونوا فرحانين. نتايا انا لا جبت مزيان بزاف، فرحان بزاف. مسكين ضرب تماره ولدي الكبير الصراحة. كانوا الدروس كيكونوا بعض المرات خارجين الدروس، يكونوا بعض المرات ماشي داكشي اللي حفظوه فقط، كيتزاد لهم شي حوايج اخرى، ولكن الحمد لله كان في المستوى وضربنا معاهم تماره الحمد لله، والله جزانا ونتمنى التوفيق للجميع. هانتوما كتشوفوا هاني جيت الكوزينة ديالي، حيت انا قبل ما نمشي كنت عجنت وقللت فيه الخميره باش نجي نلقاها نيشان مع نجي نلقاه زعما كاين هو هذاك في الخميره. صافي رديت الخبز كيطيب ورديت الطاجين، وخا الطاجين خصني نزيد عليه واحد شوية البوطه حقاش بان لي قرب الوقت. وصافي باقا الروينه وباقي انا. ها انتما كتشوفوا الطبلة كلاو الليمون وخلاو لي الليمون تمايا. عرفتي راه جيت ملي جيت وانا كندوي كنسول على كل واحد شنو داروا وليداتو. يلا يلا ها انتما كتشوفوا كاين الشعا ديال البالكو، حتى شحال انتما كتشوفوا حتى شحال هذا. ايوا الحمد لله والشكر لله. المهم غادي نجمع هادشي بالزربه. يلا افطر افطر كول ماكله ويلي راكب لك خوك، كول عفا ولدي كول ضاغط عليك. وهنايا كتشوفوا صافي من بعد ما تغدينا صافي تناوى معايا الحال، وليت خرجت لقيت مع صاحبتي ومشينا. المهم درنا هنايا حدا جهة اسيمه وداك الشيء شوية، وقلت علاش لا، قلت لها يلاه معايا نشوفوا واحد التوابات ديال نشوفوا التوابات ديال الطلامط، زعما الطلامط. بغيت نبدل بيت الكلاس حيت عرفتوا انه فيه داك المشكل. ايوا مشينا عند هذا السيد هذا اللي عجبوني الطلمطات اللي عنده، حق انا حتى هادو من الطلمطات اللي بغيت ندير في البيت الكلاس عجبني هادو ديال الموبرا، اين اللي كيدار فوق السداري والاخر اللي فيه وردات كيدار في المخيدات. وقال لي 60 درهم، عجبني حتى الثمن حقاش في بلاصة اخرى لقيت ب 80 درهم، وانايا عجبني الكرونه. انا كنحماق على الطلامط في الكرونه باش نيت نبقى نحافظ على داك ال rideau في الصفيفر وداك الشيء اللي عندي في البيج في البيت وداك المخيدات، ولكن هي قالت لي لا خدي هذا البيج هذا. ومهم انا غنخلي لكم الصورة وعطوني الاختيار ديالكم، وان شاء الله غناخذ بعين الاعتبار بزاف اللي طاح عليه الاختيار هو اللي غنديرو ان شاء الله، حتى الثمن عجبني. وهذاك الموبرا اللي كتشوفوا نتوما اللي في الزرق ومخططه، يعني قال غايي، قال لي 80 درهم هذاك اللي غايي. قلت لي علاش؟ قال لي حقاش الدوزيامه ديالها هذه، واللي عنده شي فكرة خلينا في الطريقة واش مزيانه ولا لا. والمخيدات هما غنبدلهم بغيت نعمرهم باللاواط، قال لي نحسب لك الخياطة 10 دراهم والعماره ديالهم ب 70 درهم، هي غتقام عليا قضية ب 80 درهم المخدة. مهم خاولوا لي الاراء ديالكم ضروري ضروري، لان ان شاء الله ناوية نبدلو. المهم هنا ملي دخلت صافي جيت للدار ضره شوية وتقديت هادشي اللي كتشوفوا نتوما، لحقاش بغيت انا دائما كندير بعدا نقول لكم بعد الفكرة عاد نقول لكم شنو بغيت ندير. دائما كندير انا ولادي من كيجيبوا لي المعدلات دائما كنشجعهم، كندير لهم غير الحفلة ديالهم غير حنا وياهم ومعايا الام ديالي وصافي. الحاجة اللي بغاوها تنديرها لهم، اي كيكة بغاوها كنقادها لهم ديال la crème، اي حاجة بغاوها تنقادها لهم. ولكن هاد المرة غنكونوا مبدلين واحد شوية، بيعيطوا على شوية ديال المهم صحابهم وداكشي. قلت قلت لهم ما فيها باس ماشي مشكل، ومشيت قديت داكشي اللي خاصني ودرت ال commande على واحد الحلاوي ديال la crème، حيت قالوا لي بغاو هادوك بالضبط داك الحلاوي ديال la crème حيت كياكلوهم عند داك السيد وعجبهم. خديت لهم ال commande، درت مهم ال commande وغادي نجيبهم ان شاء الله كلشي نشاركو معاكم. داكشي كاع اللي وجدته ان شاء الله غنشاركو معاكم. وخديت هذاك واحد pommade ديال تشققات الرجلين ديال ماي واي، واحد الكريم ديال الفم حتى هو زوين. وبغيت نقول لكم اصلا راهي فازلين انايا نوريها لكم، اللي وريتكم دابا كتنفعني بزاف لتشققات الرجلين والفم وكلشي. المهم خديت انا هذوك حتى جاوني رخاصين وهذيك نيفيا، وجيت للدار وهادشي ما كان. هانتوما شفتوا دابا جيت الكوزينة غادا ندير واحد ال goûter اللي خفيف ظريف اللي هو المسمن وصافي. كنت عجنت في الصباح وخليته جاني ساهل. دابا دغيا قاديت دغيا زعما فورتو، دابا غنغرسوه غنديرو نطيبو نعمر كويس تاع اتاي وصافي. هانتوما كتشوفوا كنت باغا نقاد واحد الكيكه بالماندا بالليمون والشوكولاط كتجي غزاله، ولكن ما بغاوهاش هما. دابا قلت صافي نصيبنا المسمن، وحقاش نيت باغا ندير شي عشا واحد العشيوه زوينة، وحسن ندير غير مسمن هكا خفيف دغيا من داك الكيكه وندوز نقاد العشيوه وصافي. هادشي ما كان. همبرجر حلو اتوقع لي هذا الهمبرجر. هل تقدرون معلومة همبرجر حقيقي؟ انا ما عمرني وغادي ندوز دابا نقاد داك العشاء. هذه واحد الكراطه ولا ما عرفت، المهم كراطه عروبيه بلديه كما تيقولوا. المهم غادي فيها عادي كما كتبان وتتقلع الخلع ما تبينش. لا غنضربك بيها ضربيني بيها. مستعد؟ عرفتي جاتك هذه راسك كتوقع لك هذه، شتي هذه شنو كتعني؟ بق غتموت الصقع. سير لا عيط على خوك راه بغا يصيد معايا، سير عيط على خوك. بتصفرش غنتخاصم معاك الليل هذا، راه غنتخاصم معاك. واخ درت هنايا مطيشه اللي طيبتها la sauce، وهنايا البطاطا اللي سلقتها ومعسته وهي سخونة، درتها في الكوكوط وسلقتها باش دغيا كطيب. ما كنحملش نقطعها وسط المعز اللي كنسلقها بديك الطريقة، كندير فيها الماء وكنخليها بالقشور ديالها حتى كطيب، عاد كنحيد لها القشور ديالها. ودرت لها واحد الفروماجات هنايا معستهم معاها والملحه، ودرت فروماج احمر هنايا، وعندي الدنجال. يعني هادشي اللي غندير فيه. يلاه زيد انت في الاخير عافاك نديرها نتايا نخليك مطيشه الفوقينيه صافي، حتى نخليك مطيشه الفوقينيه صافي. هاهي هاد الفوقينيه هاهي ديالتك هادي. يلاه دوز دوز نوريك دير ليها، دوز دوز هكا. دير عينينا كيفاش ندير العينة توري كيفاش دير الدنجال. هادي مع هادو. واخا غادي ناخذ هكا دنجاله ياك، ونديرو هادي البطاطا هكا، حيت فيها الفرماج راه كدير على شكل صبيعات بحال هكا، صبيعات كتشوفوا بحال هكا صبيعات كي كتشوفوا، وغندورها بحال هكا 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 هكا. عوض داك الكفيته درنا فيها غير بطيطه، هادي راه كديرها اقتصاد ديال العشاء بحال هكا صافي. في المرة القادمة ديري شي شوية منهم بلا. المرة القادمة المرة القادمة انتظرونا في المرة القادمة مع هذا المسلسل. بلاتي ندير انا وحده اخرى نوريهم. عرفتي حيت فيها الفرماج كتسدي، درت فيها الفرماج ومليحه، ولا بغيت شي حاجة راه يديرها. المهم قلت لا ربيع لا والو لا ما مهمش بزاف. يلا يلا كمل. وانت اش كدير؟ بحال هكاك. يلاه سير غادير نوبتك، غادير حتى نوبتك. هزكا انا نقص منه لا كثير. يلا دير واحدة اخرى سير. يلا دير ماشي مشكل. بشوية راه كطرطق ليها. ماشي شحال درتي فيها؟ يلا سير. ها واحد ميت علينا بالضحك. نشوف والله الا صايبتي زوينة. ها هي ديال ولدي، ها هي ديال ولدي. يلا سير. واخا عليك نتايا، واخا خدامين تضحك علينا تما. دير على كلشي. هانتوما كتشوفوا من بعد ما استفناهم وداك الشيء في هاد اللاطه هادي باش ندخلها الفران. غندير فوق منها مطيشه، وهي اصلا وصفه كدير فيها هذاك البيض مطيشه، وكدير فيها البيض خضر، يعني كيتخلط بحال ما دير اومليت، كدير من الفوق عاد كدير فرماج في الاحمر. هذا ما كيبوليش البيض. بيض كيفاش؟ والبيض كديرو بحال هكا ملي كطيب مطيشه كتحيد هذاك المقله اللي كطيب فيها هكا كاين المطيشه، كتبقى هذاك la sauce كدير فيه البيض وتكبو من تمايا. وحنا اصلا ما درتهاش واو ما درتهاش. دابا ها هي يا الصينية ديالنا غندخلها للفران حتى طيب واحد شوية. طيب اصلا كلشي غتشد لواحد اللوين، عاد ندير الفرماج في الحمار يجي الشاف موحى يكمل الدور ديالو هنا ودير لنا الفرماج في الحمر. فرماج في الحمر، فرماج حمر. شتي راه كندخلو نخرج في الهضرة. شتي حمر. هانتوما كتشوفوا من بعد ما طابت لينا هاد الكغاطا وهذه البطاطا كيجي زوين الصراحة. هو كيجي معلك، درنا فيه فرماج محمر من الفوق. نيت ولدي هو اللي كمل الطياب ديالو ودار الفرماج محمر من الفوق، كيجي صراحة زوين بزاف. المهم اتاي وهذا حطيت حتى اتاي هكا نتوما كتشوفوا. تيجي معلك، هانتوما كتشوفوا كيجي معلك زوين. وصافي هنايا بيسالي الفيديو ديال اليوم. كنتمنى صراحة الفيديو ان يعجبكم. جاوني شي تعليقات المهم ما عرفتش، المهم عافاكم لما خلوا ليا شنو نوعية الفيديو اللي كتبغيو، حقاش كنلاحظ ان الانسان واخا كيدير وصفه ما كتشافش وصفه ضروري كيكون هذا الروتين. فاش كديري الروتين كيقول لك لا جديد، لان اصلا الانسان راه عنده غير دار، راه نتوما كتشوفوا راك عرفتوها، واللي كديري اليوم كديري غدا راه ماشي غير عندنا حنايا، راه عند كلشي. هذيك هي الحالة عند كلشي. المهم نتوما خلوا لي شنو هما الفيديوهات اللي كيعجبوكم وانا معكم. وصافي هنايا غيسالي هذا النهار هذا اللي كنتمنى صراحة انه يعجبكم. هاد الكراطه هذه اللي ساهله ماهله كنتمنى حتى هي تعجبكم، وخليتكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.